دوك نقدر نولي نروح rapidement pour vous montrer un exemple de dossier اللي مخدوم باللوجيسيال. نرجع للدوسي تاع 1135 هذاك. alors les écritures تاوعي راهم هنا validé. راكم تشوف كي نروح للديرني j'ai 1137 écriture. alors qu'est-ce que je peux maintenant, je passe un petit peu à l'exploitation. exploiter يعني واش معناتها؟ نشوف كيفاه نقدر نستعمل القيود هذه اللي عقبتها انا في لا كونتابيليتي. نقدر نخرج دي ليفر دونك لي جورنو اللي هي الدفاتر، او كاين لي دفاتر اوكسيليير. كي نقول لي جورنو اوكسيليير مقارنه بلي جورنو كيما لا بالانس ولا الجورنال جينيرال اللي هو دفتر اسمه دفتر الاستاذ ولا. في الاوكسيليير كي نخير اوكسيليير شوفوا واش يقول لي وين واش من الجورنال اللي تحب. قال اعطيني مثلا الجورنال تاع لوفرتور. ما بين قوسين اللوجيسيال عنده مبدا باللي القيد الاول تاع الافتتاحي يديروا في ان جورنال نيميرو 0 دفتر رقم 0 اللي هو تاع الافتتاح. دونك هنا كي نقولوا اعطي لي الدفتر رقم 0 ويقدر اللوجيسيال عنده امكانيات باش يعطيك لي جورنو تاع ان موا. قال من 1 جانفي حتى ل 31 جانفي ولا يسمى باسكو لا سي انفورماتيك. دونك هنا اللي ندير نسبيسيفي واش هي المده اللي نشوف عليها جورنال. هنا جورنال كوم كاين اون سول اكريتور دونك نقولوا فاليدي فوالا وخرج لي هنا الجورنال تاعي فوالا. ها هو هذا الجورنال كيما رايح نامبريميو كيما رايح يخرج في الامبريمونت. هنايا كون عندي بوسيبيليتي باش نكسبورتيه يعني صدير هذا الجورنال هذا حبيت نديرو بي دي اف فورما تاعو بي دي اف. وعلاش؟ باسكو اون جينيرال دوكا لي زامبو ولاو يطلبوا دائما لي فورما بي دي اف. علاش؟ ما هزش وقت في فلاش ديسك صغير يبقى لا كونتابيليتي بكم خير من تجيبوا قناطير المقنطره تاع الكارط والى اخره. كي تروح شتو البريه هذه هنايا فوق هنا كاينه بريه وين تخليك باش تخير الفورما. هنايا ويبروبوزي لي فورما بي دي اف. هنا واش يقول لي اللوجيسيال؟ يقول لي اسكو تحب ابليكاسيون يعني صدير لونسي اللوجيسيال اللي يقرا البي دي اف ووريه لي، ولا دير لي ان فورما ديسك فايل. ديسك فايل صدير فابريكي لي ملف وحطوا لي وين نبغي انا. قال بار اكزومبل فايل ديسك فايل كي نقولوا اوكي بون ها وجد لو فيشي ويقول لي دوكا وين تحب تحطو. نقولوا بار اكزومبل حطوا لي في البيرو ولا حطوا لي في ريبرتوار اللي نخيرو ونقولوا سيف سوفغاردي. دونك هنا وكان نروح للبيرو تاعي ها هو هنا لو فيشي هذا هنا. غير كان دوبل كليكي عليه هكذا ها هو الجورنال تاعي لهنا. وهذه الطريقه هذه فاش مليحه الي بون بور واسمو كي تحبوا تبعثوا فيشي بار انترنت. قال بار اكزومبل وزافي فورنيسور ولا تبعثوا له معلومه قال الجورنال الفلاني اللي يخصك ولا نخدموا له سو فورم بي دي اف ونديروا فيها ميل ونبعثوه بار ايميل. دونك سي سا لو بوت سكون ابل لو فورما ديجيتال يعني صدر الفورما تاع الفيشي اللي نديرو رقمي يعني صدر نديرو كوم فيشي باش نقدر نبعثوه بعيد واسمو. نقدر ما نخرج حوايج بار اكسل ولا بار وورد ولا وورد اون جينيرال سي لو فورما. هنا يقول لي سور اكسل ولو وي فيشي اسمه داست. دونك هنا يخرج لي لو فورما اكسل صدر لي زيكريتور تاعي بالفورما تاع اكسل. بون هنايا الفورما اكسل اون جينيرال سي باش ديروا لي طوط ولا باش تفيريفيو كاش معلومات خاصه بكم ولا. دونك هنايا اوكي نرجع لهنايا فوالا جو بو شوازير ان اوتر واسمو. نقدر نخير جورنال واحد اخر. كاين بار اكزومبل جورنال دو كيس بون ما عنديش في لا كيس مي عندي لي زاشا. نقدر نخير جورنال 4. هنايا جو في سيليكسيوني من 2020 فاليدي فوالا
فوالا او خرج لي لي زيكريتور تاوعي كيما نحب تاع 2020. دونك فوالا il m'a sorti les écritures. Bon, ملي جورو je peux sortir autre chose. نروح دونك لي ليفر، نقدر نخرج لا بالون جينيرال. ها دونك لا بالون جينيرال ندير لها هكذا، نخير لي كونت اللي نحب نشوفهم، باسكو كي نقولوا بالون جينيرال مش محتوم عليا نجيبها من الاول للاخر، نقدر نجيب اون بارتي ولا الى اخره. نقدر نخير لي زوردر دو توتاليزاسيون، سادير اون جينيرال هنا يدير لي توتوا 3 شيف شاك فوا، كل مره منين الثلاث ارقام الاولين يتغيروا يدير توتال ويعقب توتال يعقب توتال الى اخره. ونقدر لو دوكيومون لا دات تاعو بون هنايا من بروبوز 31 12 2020 سي بون، ونقولوا على الامبريمونت ولا على ليكرون. دونك سادير المعلومه هذه اللي نحوس عليها نقدر نجيبها في الشاشه ولا على الفورما اللي راح تطبع به. الى غادي نطبعها دونك ندوموندي امبريمونت، بصح كي نحب نشوفها في الشاشه فوالا هاو يخرج لي الفورما تاعي تاع واسمو الشاشه. هنايا راك تشوف هنايا جي مي زانفورماسيون كي سون لا، نقدر نشوفهم. فوالا كاين نوتر دوكيومون اللي هو تري انتريسون سي لو غران ليفر. بون شفتو قبيلتا باللي باش نخرج كيما مثلا الجورنال كنت قادر ندير الت بي يجيب لي جورنال، كيما لو غران ليفر سي الت جي. شوف هنا كي ندير الت جي يجيب لي لا فورم باش نكوموندي لو جورنال تاعي من 1 دونك الت دي من الديبي حتى الالت فان، هاو فان اف فيه واسمو من لا دات 1 حتى ل 31 12 قال عطيه لي على ليكرون، نقدر ندير الت او بور ليكرون. هنا او جاب لي شوف واش جاب لي، جاب لي البرومي كونت واسمو هنايا اتوندي كو جو فوالا نقدر نخير بالانس. شوف هنا كيسكيل في لوجيسيال من الكرون ليفر يصوتي لا بالانس، قال عطيني لا بالانس هاو بلا ما يخرجها ثم عطاني لا بالانس. وفي لا بالانس نحب نخير ان كونت، راني ندنك في لي كونت تاعي باغ اكزومبل قال تيان كيسكو سي سو كونت هذا اللي نسال عليه مثلا، قال هذا الكونت هذا 49 هذا انا جي با هذا واش تاعش، نكليكي على الكونت تاعي هكذا داكور، راني كليكيتو ونعاود نرجع لو غران ليفر. دونك اللوجيسيال من لا بالانس بعد ما نشوف لي كونت نخير ان كونت نكليكي عليه ونقولوا رجع لي لو غران ليفر تاعو. هاو جاب لي الغران ليفر تاع لو كونت 631 04. مثلا نعاود نرجع لا بالانس فوالا مانتنون اون فا فير كيك شوز دانتيريسون، نخير ان كونت قال باغ اكزومبل لو كونت تاعي هذا تاع 30000 هذا ماهوش مسولدي، والله قال لو كونت بلوتو نهبط نشوف تاع لي كليون، قال لو كونت هذا صار استري بوميك هذا فيها ان سولد دو 245 998. سوبوزون هذا السيد هذا جاب لي شيك، انا نقدر نروح نحوس في الكواغات واش نسالو واش كذا وشنو، بصح انا على بالي نسالو باسكو عندي اون بالونس جينيرال هاي هنايا خرجتي لا بالونس. دوك نقولوا للوجيسيال هنايا ماذا بيك تعقب لي قيد وتصولدي لي الكونت هذا نتاع صار هذا 411 317. راه واش ندير؟ نكليكي على الكونت على المونطون داكور ونقولوا سولديه. هاو كاين ان بوطون هنايا واسمو سولدي، يعني واش معناتها عقب لي قيد وين باش الكونت هذا 411 317 يصبح الرصيد تاعو صفر. نقولوا سولدي، يقول لي اسكو فولي فريمون سولدي يعني صدير راكم سوري؟ قال وي راني مسوري. واش من جورنال؟ قال عقب لي في الجورنال واش من دات؟ قال لا دات اليوم مثلا لو 30 04 20. فوالا. واش من شيك؟ ويجيب لي لو شيك، حط لي النيميرو دو شيك. واش من لو؟ يا با دلو. نيميرو دو كونت اللي تعقب فيه 512 راح نهز لو شيك هذاك راح نمدو لا بونك 512. واش من مونطون؟ جاب لي المونطون توتال. واش من لانتيتولي تاع لوبيراسيون يعني الوصفه تاع لوبيراسيون قالها سولدي الكونت، قولوا فاليدي. شوف الكونت ورجع لي هذا شترون فيك ولا قال زيرو هنايا الرصيد تاعو ولا صفر.
والتوتال تاع لي موفمون كريدي ها. دونك في لوفيرتور في الافتتاحيه هذا باسكو الفاتوره هذه نسالها له من قبل وجا اليوم سلكني هني رحت لا بالانس لقيت باللي ماهوش مصولدي الكون تاعو وهاني قلت له صولديها ها وهاو لقى ولا راه زيد صفر. دوكا نحب نشوف وين راهي هذا الوسمو راهي هذا ليكريتور وين دارها. الو نلقاها دارها لي في البرويار يعني صدير في المسوده كي نروح للمسوده هنايا سيزي دي زيكريتور ها هي وين نلقاها حاطه ها. ودوك هنايا مازال لي نتخذ انا قرار اسكو نعقبها اوفيسيالمون ولا ما نعقبهاش اوفيسيالمون. دونك هنا كون نكون ندير فاليدي ليكريتور تولي عاقبه ونصدر الكونت. يعني صدر واش من معنى هذا؟ معناتها صافي دير كو نون سامبلومون لو لوجيسيال يعطي لي الامكانيه باش انا نسجل القيود نتاوعي كيما نحب بصح يعطي لي كذلك الامكانيات باش نروح لا بالانس ولا الكرون ليفر ونقولوا هذه عقب لا قيد باش تريقليها. Vous avez vu? Ça veut dire que il n'y a pas uniquement que la méthode classique, ما كاينش غير خاصة الطريقة التقليدية باش نعقب ليكريتور تاعي كيما يديروا في المدرسة اسمه. كاين طرق أخرين بزاف. D'accord. Bon, كاينين des techniques quand on saisit une écriture, on demande une écriture de solde, qui m'a par exemple l'achat, qui نلحق le compte fournisseur المورد، نقدر نقولوا عقب لي اوتوماتيكمون ليكريتور تاع الريغلومون باللي راهي سلكت. بصح نقدر نزيد نقولوا عقب لي ستوك سدير 38 كيما دوك داير نديروها رابيدمون. نروح للسيزي هنايا اتوندي بليتو نخرج من هنايا نولي للدوسي تاعي باش نمشي هذا. نروح للدوسي 125 هذا هاكا نروح لا سيزي تاعي. شوف اني رحت برا كرسي هنايا نقولوا اجوتي نيميرو 4 في لاشا فوالا لو شيك كذا لو 0102 21 فاكتور تسلا ولا بون ما عليناش ندير لي فوت دورتوغراف على زي الكلافي. فاكتور مثلا تسلا الاسم تاع الشركه واسمها تسلا. جو ديبيت افيك لو 381 لا ريفيرونس ها هي راني درت المونطون اوب هنايا 38 هذا بيسك انايا نعقب لي زيكريتور انا اللي ديسيدي نقولوا سولدي هذه 38 هذا عقبها في 301 ديريكتومون نقولوا وي. لوجيسيال يقول لي واش من جورنال راه هنايا المتنوع هنا يعقبها في دفتر العمليات المتنوعه في التروا. فوالا هز المعلومات من ليكريتور نيميرو دو كونت نقولوا بلس 301 قال ولا 311 ولا 381 دونك ممكن شي با واش شريت على كل حال. بون هذا اكسبلوزيف طري بيان ستوك برودوي اكسبلوزيف فاكتور تسلا فاليدي يسمى هاو السطر الاول هذاك او زاد له اون اكريتور راهي مخبيه في لا ميموار تاعو ويعقب لي دي بي 445 420 لو كونت دو تي في ا سور اشا هاو كالكول دار لي كالكول تاع لا تي في ا دير اونطري هنا ما كانش لو سول ندير له كريدي لونكس نقبلها اوكي فوليفو سولدي سو كونت وي الريغلومون في الجورنال 1 تاع لا بانك فاليدي فوليفو تيرميني ليكريتور وي الت ا الو دونك ولا لي واش دار لي ليكريتور دوك نروح ليهم. الو لا بروميير هذه الاول اللي سيزيناها قبيتها هذه الريغلومون تاعها هذه لا فاكتور اللي سيزيتها دركا ها هي هاو ستوكاج تاعها داروا عقب اكريتور داشا 38 سولداه ب 30 301 311 وهو عقب لي ريغلومون. دونك سافو دير كو عقب اون اكريتور هو زاد عقب لي زوج في نفس الوقت. وي جو في اكسبلوتي قويتا درنا لي جورنو بصح نقدروا نروحوا لي طابلو فوالا نروحوا للان فوالا عطي لي طابلو فينانسي تاع لاكتيف
ايه هم لي شيفر، لك لي شيفر. وقال هذا الطابلو هذا راح نمدو لا شومبر دو كوميرس، دونك نحبو انا بالعربيه. ولا خرج لي طابلو بالعربيه. ايه تروح لي زيكريتور تبدلهم، تبدل اون اكريتور يتبدل الطابلو اوتوماتيكمون. Ça veut dire que le logiciel c'est pas quelque chose de donné ولا. تيان نعطيكم ان اكزامبل برك هنايا ثانيه. شوفوا هنايا نروحوا نخرجوا ان طابلو مثلا فيسكال بلوتو كونطابل. هذا نخرجوا تاع لاكتيف فينانسي هذا. اتوندي نروحوا هنايا شوف لا شوز في لي بارامتر نديرو ان فرونسي. داكور كيتي دوموندي لاكتيف فينانسي. بون في الاكتيف هذا كاين لي زانفيستيسمون وكاين سكون ابل كليون المونطون نتاع السولد تاعو 7 مليون 08 كذا وكذا. هذا السولد هذا سي في البيلون في الاكتيف يقول لي قداش لي كليون سلهم سوار. يعيط لك تاع لي زامبو يقول لك اعطي لي هذا لا ليست تاع الناس هذو اللي تسلهم سوار. باسكو وعلاش؟ يقول باسكو انا لقيتو في واسمو لقيتو في البيلون تاعك. الوغ اسمو مولا انت واش دير؟ الى عندنا ان بون لوجيسيال نورمالمون كي نروح نقولوا اعطي لي البيلون ديتاي، اعطي لي لو ديتاي تاع لاكتيف، ندوموندي لو ديتاي تاع لاكتيف. 41 هاي لا ليست دي كونت كليون. لي كليون لي توتال تاعهم هاو 6 مليون هنايا 6 مليون 81135 فلان وفلان وفلان وكل فلان عنده واش نسالو. هاو المونطون اللي نسالو هذا مازال نسالو 68 سنتيم باسكو كي سلكني عطاني ان شيك ما دارش لي فيرغول مي ان لا il justifie. سي تري امبورطون هذا اللوجيسيال. ولا بار اكزومبل كاين ان طابلو تسميوه التدفقات الماليه. التدفقات الماليه هذا سي ان طابلو وين يرصد المدخولات تاع السوار قداش دخلوا سوار وقداش خرجوا. سي سكون ابل لو طابلو دو فلو دو تريزوري. نروح للطابلو دو فلو دو تريزوري. في الشركه هذه يقول لي بار اكزومبل لي كليون عندي السنه دخلوا لي 41 مليون. السؤال المطروح وين هما هذو لي كليونات 41 مليون؟ عطينا الاسماء تاعهم. والله مثلا قال لي زوتر انكيسمون، كاين ان انكيسمون اخر تاع 1011 دينار ماهوش كليون. وهذا داير هذو الحوايج هذو نتاع لي زونكيسمون فو بونسي. نتوما كي تعقبوا لي زيكريتور يفو با ميلونجي، ما يلزمش تخلطوا لي زيكريتور في بعضهم دون واسمو مثلا اون فاكتور دو فونت ولا اون فاكتور داشا لازم تجي فيها فاكتور في الجورنال دو فونت والجورنال داشا. ما تعقبوليش لا بانك دون ان جورنال دو فونت وما تعقبوليش لا كيس دون ان جورنال داشا. لازم علاش نديروا لي جورنال شاك جورنال لازم يريسبكتي. داير سي بور سلا كو عندنا ان جورنال مثلا تاع لي زودي لي زوبيراسيون ديفيرس. علاه كاين هذا الجورنال هذا؟ باسكو هذا الجورنال راح يكون فيه القيود اللي ما تخصش لا فونت، اللي ما تخصش لاشا، اللي ما تخصش لا بنك، واللي ما تخصش لا كيس. هذا بار اكزومبل هذا لو كا هذا كاين ان انكيسمون. باسكو لونكيسمون شكون يعطيني الدراهم؟ شكون هو اللي يقدر يعطيني الدراهم للشركه؟ ان جينيرال السوار اللي يدخلوا للشركه يجيو غير من عند لي كليون. De temps en temps, il y a des rentrées d'argent qui met les remboursements à l'assurance. Il y a l'assurance à rembourser. Ou là, une annulation de pénalité parce que ce n'est pas une vente. Mais si un produit جا من عند un client. هذوك يكونوا. À ce moment-là, هنا كي داير هذا الطابلو هذا قليل الناس اللي يطلبوه. هنا كي يعود عندي ان فلو تريزوري كيما هذا نقدر نروح للبيلون ديتاي. قال اعطي لي لو ديتاي دو تي اف تي. اعطي لي كل مدخول كيما هذا انكيسمون دي كليون. لي كليون اللي عطاو لي الدراهم هاي لا ليست تاعهم 41 مليون.
فلان وفلان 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 بالديتاي تاعي. لي زوتر انكيسمون كاين عندي دي زوتر برودوي دو جيستيون كورونت. En général, les autres produits de gestion courante c'est quand vous avez de l'argent au débit, plutôt au crédit, ou باغيين تصولديوه. قال par exemple, تاع un client بقات له 68 سنتيم ما سلكهاش. دونك والله ان فورنيسور ما عطينالوش الكامل تاع المونطون. سي لي مونطون هذوك اون جينيرال نصديهم بار لي زوتر انكيسمون والى اخره. هذوك خارجين ما همش اشا ماهوش فونت، سي اون ريغولاريزاسيون. اسمو مونا يجي واحد هنايا اوتر برودوي دو جيستيون كورون، تروح لو غران ليفر دوموندي له لو 758000 يعطيك لو ديتاي تاع وحده بوحده. هنا لي سون فيرسي او فورنيسور. ها عندي لي سون فيرسي تاع فورنيسور قداش التوتال تاعهم. وكاين في لاباج الاخرى 26 مليون. بصح عندي لو ديتاي تاعي هنايا قداش. صح سي نتوما كي تجيو تشريو لوجيسيال يروحوا يشوفوا واش هما لي بوسيبيليتي تاعو، واش يدير واش ما يديرش، واش اسكو اون بو فوار فيه في التريزوري ولا اسكو اون بو اوبتينير تيل شوز في اللوجيسيال. سي سا بون بتيتر خرجنا شويه على الموضوع. Mais est-ce que vous avez des questions? Bien sûr ما هضرناش على كلش كيما في الاكسترا. ما هضرناش على لي زانفيستيسمون. هذو لي زانفيستيسمون باغ اكزومبل انا دخلت في لي زانفيستيسمون لا ليست تاع الاستثمارات اللي كاينين. في الاستثمارات هذو كي يشريهم كاين سكون ابل لامورتيسمون، الاهتلاك. اللوجيسيال على حسب لي زانفيستيسمون يقدر يقول لي يكالكولي لي لي زامورتيسمون او 31/12. هاو دار لي اون اكريتور، عقب لي قيد اللي بها عقب لي لي زامورتيسمون تاعي. شوف عقب لي او ديبي ان 68 دونك سي لامورتيسمون، et au crédit un 28. دونك هذا لامورتيسمون تاعو. وهذا يقدر يمبوتي. كي تقولوا امبوتي يعدل تقول بوردرو ولا يعدل ديريكتومون لا كونتابيليتي. كاين باغ اكزومبل نروح في اكسترا لا جيستيون تاع لا تي في ا. فوالا هذه لا جيستيون تاع لا تي في ا. نقولوا اعطي لي 2020 12 تاع لا تي في ا تاع لو موا دو ديسمبر. لو كالكولي او خرج لي لامبريمي تاع جي 50 هذاك اللي ندوه لي زامبو افيك لو توتال تاع لي مونطون ا بي. ها افيك لو ديتاي تاع لا تي في ا لي فاكتور دو تي في ا قداش التوتال تاعهم وقداش لا ريكاب. وفي هذا واش يدير؟ يزيد يقدر يخرج لك ليكريتور دو ريكوبيراسيون. باسكو كي نديرو لو جي 50 على فان دو موا لازمنا نعقبو ليكريتور باش نسولديو لا تي في ا اللي يمنعها من عند لي فورنيسور لي كليون، ونقصوا منها لا تي في ا اللي سلكناها لي فورنيسور. وهذه لازم تعقب بافيك اون اكريتور بقيد. واللوجيسيال كي يكون يعرف يدير لو جي 50 يخرج لك القيد هذا ليكريتور وتمبوتيها في لا كونتابيليتي. وشوف هنايا روماركي جو با سي vous avez remarqué كل فاكتور تاع فونت تاع عشا يريكوبيري القيد تاعها وحدها. يعني صدر المعنى تاعي يحط المونطون تاع لا تي في ا اللي في لا فاكتور داشا هذيك ويحط لا ريفيرونس اللي كاينه في لا فاكتور هذيك. وهذو منين جاو المعلومات؟ جاو من القيد الاول اللي عقبناهم النهار الاول تاع لا فاكتور داشا. علاش نعقبوهم بار ديتاي؟ تلقى لا ماجوريتي دي كونطابل يباس با سا بار ديتاي، يهز لي فاكتور تاعو الى ين التوتال تاع لي فاكتور داشا قداش لا تي في تاعهم يحطوه في جي 50 ويعقب جي 50 وخلاص. سا برون كيلك مينوت. بصح في لا كونتابيليتي كي يلحق لا كونتابيليتي يعقب لي التوتال تاع لي ريكوبيراسيون. بصح بالطريقه هذه ما يقدرش ياناليزي الكونت، ما يقدرش يقول واسمو في لوجيسيال خمسه اون بو ديتيرميني. كي يقول لك مثلا مازالوك 2000 دينار تاع تي في ا ريكوبيري، يقول لك واش من فاتوره جاو الفاتوره الفلانيه في النهار الفلاني ريكوبيريت طون وبقاو لك طون ما ريكوبيريتيش. هاو هنايا دار لك الاناليز دي سون. دونك سي سا